هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة هابي جيرل. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. بمناسبة العيد نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك ان شاء الله. ان شاء الله عيدتوه مع la famille très très bien وفوتوا الاجواء تاع العيد مليحة. في هاد la vidéo حبيت نشارك معاكم المكياج اللي شريتو و la teinte كيفاش نابليكيها. تبعوا معايا حتى الاخر وتعرفوا شكاين، وراح نشرح لكم كيفاش يديروا هاد la teinte. وما تنساوش bien sûr like و share و subscribe، تخليو ال commentaire اذا يعني نعرف نخير la teinte للعيد ولا لا لا. وشكرا لكم على les abonnés اللي توجدوا، نقول لكم مرحبا بكم، وشكرا على دعمكم في كل المواقع اللي تتبعوني فيها. هنايا كنت هزيت les gants باش ندير la teinte باش نابليكيها معاكم وتشوفوا كيفاش نخلطها. هنايا كنت باش نحل les gants باش نبدا نخلط la teinte ونديرها، ما حبوش يتحلوا للاسف، كنت ندير بيدي وفيها الريحة قاسية بزاف، بصح كنت يعني ندير بالي باش ما تقيسنيش. هنايا كنت دايرة ال tube هذا كامل l'oxydant شوية بشوية باش نخلط هذيك la teinte باش نابليكيها على شعري. استنوا حتى الاخر la vidéo باش تعرفوا كيفاش خلطتها وكيفاش بينت la couleur. هاي اللي كنت نخلطها هنايا معاكم. اللي ما يعرفش ابليكيها يعني كاين في la boîte هذيك كاين كل الشروط كيفاش، يعني بالعربية وبالفرنسي، يعني كما يقولوا سهلة كيفاش تابليكيها ولا كيفاش تحضريها. تهزي هذيك ال tube هذاك تحطيه كامل ولا تفرغيه كامل على هذا الاناء هذايا، وتهزي l'oxydant كيما درت انايا. شوفوا درت كامل l'oxydant هذيك القرعة كامل خلصتها، وبديت نخلط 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 حتى وين يتجمل l'oxydant هذيك مع ال tube la teinte هذيك باش هكذا نابليكيها على شعري. et voilà دوك نبدا نخلط نخلط حتى وين تخرج la couleur هذيك. هاي ليك la couleur خرجت لي، ودوكا هكذا شوية راح نابليكيها على شعري. هنايا وريت لكم كيفاش يعني بواش تبداو، كيفاش راني قطعت ال boîte هذيك، parce que كنا نشريو la teinte ويجي معاها هذيك الورقة. دوكا لا لا هذيك الورقة ما كانش، تهزي ال boîte هذيك تقطعيها عفوا، وتلقاي كيفاش تابليكي la teinte. هذه هي la couleur. هنايا خلصت كلشي باش نابليكيها على شعري. هنايا شريت مكياج اللي خصني تاني، parce que كنت هازه مكياج كامل تاعي ونشوف واش يخصني. خصتني هذه تاع la nuit تاع الليل، crème de nuit argan مليحة بزاف. هاي ليك خلصتني وشريت واحدة مليحة بزاف كي ديرها في الليل. voilà كاين les produits اللي ديرهم في الليل وكاين les produits اللي ديرهم الصباح يعني في النهار. هذه هي مش لازم تخلطي. voilà مليحة بزاف هذه، غير اشروها البنات وما كانش اللي ما يديرهاش. لازم تكون البشرة تاعك نقية، يعني كي تنحي المكياج تغسلي وجهك باش تابليكي هذه، parce que درتي تاني produit c'est la même chose، درتي produit alors لازم تكون البشرة تاعك نظيفة باش تابليكي هاد la crème تاع de nuit. هذا vernis ما حبيتش نشري هذا، mais عجبتني la couleur، كنت حابة نشري واحد اخر mais ما لقيتوش، لقيتو خلاص، mais راح يجيبوا منه وراح نزيد نشري ثاني ونوريه لكم ان شاء الله اذا جابوا منه. voilà اني ابليكيتو على يدي. نقول لكم صحة عيدكم وان شاء الله عقبتوا العيد بالخير والهناء. وما تنساوش ديروا abonner وتبارطاجيو هاد la vidéo، like و share و subscribe، و استنوني في فيديوهات جديدة راني نديرهم ثاني. واش لبست في العيد، واش درت مكياج et tout. هذا ثاني مكياج تاع العيد mais تاع المشتريات et tout. ان شاء الله يعجبكم هاد la vidéo، وشكرا على المتابعة. نقول لكم نتلاقى في فيديوهات جديدة بعون الله. Bye, à la prochaine vidéo.